السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا قرآني سورة ميكا كفا قرآنك نفيسة وانه بنو باي تجرى ميها إلى القرآني سورة إبتك كافي قد أفرق إني سورة الفاتحة إيجلي سورة الناس أول ما قلتي سورة إبا في قد أفرق بسم الله قرآنك نكيسة ميكا تجرى بسم الله إبتك كافي قد أسدي تجرى أكما بيكم سورة التوبان بسم الله جين يقل سورة إبتك كافي قد أسدي جرى سورة النمل سورة ديدمي في ترب فادك آيات ديدمي سجلي هنگ صدمي كجولو مالجا إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ولما قلتي قرآن نكون بسم الله إبتك كافي كل أفرق سورة الحمد لله جتي إيقلت ميك أني بيتالات جل أبا قرآن الردك سورة الفاتحة الحمد لله رب العالمين جيتي إيقل سورة جهفادك سورة الأنعام الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور سورة الكهف سورة قد سدي تفردك الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا سورة الصباح سورة قدمي في أفرفردك الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير ختمرة سورة الفاتر سورة صدمي في شنفردك الحمد لله فاطر السماوات والأرض خنجا ولما قلتي الحمد جي سورة قرآن خنا خيستي إيقل سورة شان هندي حمدي ربي والرحمدي قلت ربنا هاقلو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.